بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي يا عظيم، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا ظاهر يا باطن يا الله، يا رحمن يا رحيم، يا حنان يا منان، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا قادر يا مقتدر، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا حليم يا كريم، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا وكيل يا كفيل، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا نفاح يا مرتاح، يا الله يا رحمن يا رحيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الرب من المربوبين، حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الله رب العالمين. حسبي من هو حسبي، حسبي من لم يزل حسبي، حسبي من كان مذ كنت لم يزل حسبي، حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. آئبون تائبون عابدون ساجدون لربنا، حامدون صدق الله وعده ونصر عبده، وهزم الأحزاب وحده. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل بيت محمد، اقض عني ديني يا كريم. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. يا علي يا عظيم، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا ظاهر يا باطن يا الله، يا رحمن يا رحيم، يا حنان يا منان، يا الله يا رحمن يا رحيم، يا قادر
قادر يا مقتدر يا الله يا رحمن يا رحيم يا حليم يا كريم يا الله يا رحمن يا رحيم يا وكيل يا كفيل يا الله يا رحمن يا رحيم يا نفاح يا مرتاح يا الله يا رحمن يا رحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبي الرب من المربوبين حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الله رب العالمين حسبي من هو حسبي حسبي من لم يزل حسبي حسبي من كان مذ كنت لم يزل حسبي حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير آئبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء صل على محمد وآل بيت محمد اقض عني ديني يا كريم اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام يا علي يا عظيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا ظاهر يا باطن يا الله يا رحمن يا رحيم يا حنان يا منان يا الله يا رحمن يا رحيم يا قادر يا مقتدر يا الله يا رحمن يا رحيم يا حليم يا كريم يا الله يا رحمن يا رحيم يا وكيل يا كفيل يا الله يا رحمن يا رحيم يا نفاح يا مرتاح يا الله يا رحمن يا رحيم
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الرب من المربوبين، حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الرازق من المرزوقين، حسبي الله رب العالمين. حسبي من هو حسبي، حسبي من لم يزل حسبي، حسبي من كان مذ كنت لم يزل حسبي. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. آئبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون. صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل بيت محمد. اقض عني ديني يا كريم. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء